السلام عليكم مرحبا بكم في لابارتي الثانيه ديال الكور ديال بريميتيف اي لي انتيغرال. الوغ من بعد ما شفنا انا وياكم يعني شنو هو لو طابلو ديال لي فونكسيون يوزوال، دابا غنحاولوا ندخلوا انا وياكم في لي زابليكاسيون. اون فا ابليكي سكون ا اكسبليكي لا ديرنيير فوا. الوغ بالنسبه لنايا غادي نهضروا على ياش فوالا كيلكو زابليكاسيون كي سون براتيك بيان سور، انا غادي نهضر عليهم هنايا. دونك اولا غادي نعطيكم هاد لا فونكسيون. شنو مطلوب منكم؟ حنا غنمشيو وحده بوحده. غنعطيكم هاد لا فونكسيون f1 de x. دونك لو بوت هو نعطيكم لا فونكسيون ونجبدوا لا بريميتيف ديالها صافي. دونك يعني ما غاديش نتسوقوا دابا لا ديفينيسيون. بيان سور في الريداكسيون في الناسيونال باش تقول له بعدا بلي ان اف عندها اون بريميتيف ديما كنذكرك خاصك تقول له بلي ان هذيك اف الصغيره ديما خاصك تقول بلي انها راه كونتينيو اوبليغاتوار صافي. عاد تبدا لا بريميتيف ديالك. دونك الاولى انا غندير فيها ان موديل دو ريداكسيون ديال الناسيونال، والثانيه ديك الساعه ولا الثالثه لي زيكزامبل اخرين غنديروا البريميتيف نيشان. Alors maintenant, غنعطيكم f1 de x, par exemple, غنعطيكم هي 1 sur x, moins, par exemple, x أس 3 زائد la racine cubique ديالاش ديال x, par exemple هنايا, plus exponentielle x. هذه بغينا لا بريميتيف ديالها. داكور؟ أول حاجة بعدا، أول حاجة راه ديجا عندي الدومين ديفينيسيون. شنو هو الدومين ديفينيسيون ديالنا؟ خاص يكون x يخالف صفر. خص يكون اكس بوزيتيف لان جا وسط من لا غاسين. اذا غادي تكون عندنا هنايا الدومين ديفينيسيون هو ار بلس اطوال. داكوغ. ثاني حاجه خاصنا ضروري نسينياليو بلي ان اف 1 كي دايره اف 1 اي كونتينيو سور اياش سور ار بلس اطوال. علاش؟ كار سي اون سوم دي فونكسيون كي دايرين دي فونكسيون كونتينيو. شكون هما هادو؟ عندنا x فلاش 1 sur x, x فلاش moins x à la puissance 3, x فلاش la racine cubique de x et x flash exponentielle de x. D'accord? Les colonnes sont des fonctions continues. Le polynôme est continu sur R, en particulier sur R plus étoile. La racine troisième de x elle est continue sur R plus, en particulier sur R plus étoile. La fonction x flèche 1 sur x, c'est une fonction rationnelle qui est continue sur R étoile et en particulier sur R plus étoile. De même pour exponentielle, elle est continue sur R et en particulier sur R plus étoile. Voilà. Donc, là, d'abord à justifier. Mais quand on justifie la condition de la continuité, par la suite on passe à la partie suivante. Donc Changolo, donc f qui dira admet quoi? Admet une primitive element sur R plus étoile. On te noter quoi? حنا غنسميوها f1 كبيره صافي. tel que نشرحوا لهم بلي quel que soit x فين كاينه في r plus étoile f1 prime de x شكون هي؟ سي اكزاكتومون f1 de x. دونك دابا هنا شنو كدينا انا وياكم؟ يلا فرشنا الارضيه. صافي دير ملي نبغي نهضر على شي بريميتيف ما فيها باس ديك الفونكسيون هذه نقلب عليها على البريميتيف من الاحسن انونسي بلي انها شنو؟ بلي انها كونتينيو باش نقول بلي عندها ديجا اون بريميتيف. ديك الساعه نقلبوا على لا بريميتيف لي تكنيك يوزوال اللي وريتكم. واخا دابا هنا الريداكسيون الله يرضي عليكم جانسيست عليها. غندوزو دابا شيرشون اف 1. راه نقلبوا دابا انا وياكم على من؟ هاي شيرشون دابا عاد غنبداو الخدمه ديالنا. شيرشون اف 1 دو اكس. الوغ ملي غنبغيو نقلبوا على اف 1 دو اكس سهله. غادي نقولوا لهم 1 سور اكس. شنو هي لا بريميتيف ديالها 1 سور اكس؟ الوغ غادي نقولوا انا وياكم اون حنا غنمشيو وحده بوحده. اون 1 سور اكس سي كوا لا بريميتيف ديالها؟ دونك ولا نقادو كما قلنا وحده بوحده نكتبوها مزيان. اون f1 de x نديروها ديريكتومون باش ما نكتبوش بزاف. 1 sur x سي كوا لا بريميتيف ديال 1 sur x دابخي لو طابلو؟ هو الالين شنو؟ الالين ديال لا فالور ابسولو دو x. خاص الطابلو يكون قدامك ملي تكون متبع معايا هاد لا سيونس خاص الطابلو يكون قدامك. سي كوا x à la puissance 3 دونك سي x à la puissance n. الوغ x à la puissance n شنو هي لا بريميتيف ديالها؟ هي x à la puissance n plus 1 يعني 4 على من؟ على 4. لا غاسين كوبيك اذا لا غاسين كوبيك الله يرضي عليك هذه ما عندناش في الفورمول كاع ما كدورش. غنردها على شكل اياش؟ على شكل 1 sur 3 سي كلير. دونك ردها على شكل ا لا بيسونس 1 sur 3 باش من بعد نديروا ليها لا بروبريتي ديالاش ديال x à la puissance n plus 1 على n plus 1. دونك شحال غتولي تما
plus x à la puissance 1 sur 3 plus 1 على من؟ على 1 sur 3 plus 1 يعني هذه فيها x à la puissance r plus exponentielle x حيث البريميتيف ديالها c'est la même chose plus une constante. دابا بقات غير simplification donc c'est ln ديال la valeur absolue de x moins x à la puissance 4 sur 4 هنا عندنا 1 sur 3 plus 1 يعني هي 4 sur 3 ملي غادي دير المقلوب ديالك غتلقى هي 3 على 4 x à la puissance combien à la puissance 4 sur 3 plus exponentielle x plus c. Si vous voulez plus simplifier, marhaba, donc moins x à la puissance 4 sur 4 plus 3 à la 4 la racine troisième ديال x à la puissance 4 plus exponentielle x plus c. وهنا تنكونوا لقينا انا وياكم f1 de quoi? f1 de x. Ça marche? Donc f1 est bien une primitive de quoi? Une primitive. هنا كديروا سلاش c فين كاينه في r. Donc هنا كنكونوا لقينا اون بريميتيف ديالاش اون بريميتيف ديال ديك بوتي اف 1 وانا غادي نزيدكم واحد الحاجه اخرى الا قال لك ديتيرميني بالضبط لا بريميتيف ديتيرميني لا بريميتيف دو اف 1 تيل كو عطاكم اون كونديسيون فخصك تجبد ديك لا كونستانت سي. الوغ مثلا تقول لي استاذ بحالاش الوغ الا قال لك مثلا في لا كيسيون قال لك ماشي قال لك تروفي اون بريميتيف لا قال لك تروفي لا بريميتيف f1 de AH de f1 tel que تعطيكم une condition مثلا احنا نديروا la condition ديالنا عطاونا f de 1 égale à combien égale à 0 ça marche عطاونا هاد la condition donc شنو خصنا نقلبوا انا وياكم ديجا عندنا انا وياكم f1 de x ياك خصنا نقلبوا على c غتقول له on a ديجا f1 de 1 غنعوضوا بال1 حيت هما عطاونا هاد الكونديسيون هادي ماشي انت كتحطها هادي شنو كتكون اون دوني كيكونوا عاطينها لك في لي لونسي دوني رد البال تيكونوا هما عاطينها لك في لي لونسي ما عطاوهاش لك الا ما عطاوكش شي كونديسيون خليها بالسي ولكن الا عطاوك كونديسيون فضروري خاصك تقلب عليها دونك اف 1 دو 1 اجي نحسبوا اف 1 دو 1 هي الالان ديالاش دو 1 موان 1 سور 4 بلس 3 سور 4 حيت لا راسين دو 1 سي 1 بلس اكسبونونسيال دو 1 بلس سي ايغال كومبيان égale, déjà on m'attend f1 de 1 égale à combien? Égale à 0. Donc, ln de 1, c'est 0. 3 sur 4 moins 1 sur 4. Il y a 2 sur 4 et donc il y a 1 demi. Voilà. Plus E, il y a E plus C égale à combien? 0. Donc c'est quoi C finalement? C, il y a moins 1 demi, moins E. On a la constante d'INA. Ainsi, c'est quoi f1 de x ديالي تقلبوا عليها هما c'est quoi f1 de x هي ln ديال la valeur absolue de x moins x à la puissance 4 sur 4 plus 3 sur 4 la racine troisième de x à la puissance 4 plus exponentielle x moins 1 demi moins e voilà bien évidemment le x ديالنا appartient à r plus étoile d'accord ainsi pour toute x appartient à r plus étoile on déduit que f1 de x égale cette quantité. إذن في التمرين الأول في l'exemple الأول إلا قال لي chercher une primitive ça veut dire كاين بزاف حنا بغينا غير une هذيك الساعة كنزيد la constante c sans problème. Mais إلا قال لي déterminer la primitive telle que وعطانا une condition في l'examen فاوبليغاتوار غندير الخدمة الأولى بطبيعة الحال وملي نبغي نقلب على c غنخدم ديك الكونديسيون اللي عطاوني. صافي ملي نخدم ديك لا كونديسيون غنحسب f1 de 1 ديالي داكشي اللي لقيت نلقاها بداله لهاد c وغندير لها ايكال 0 حيت هما عطاوها لنا وغتجيني بحال ايكواسيون معادله اللي لانكوني ديالها هو السي كنجبدوا السي ديالنا شحال كتساوي سي كلير دونك هذا بالنسبه لياش بالنسبه ليكزومبل 1 ان اوتر اكزومبل دونك 2 الوغ مثلا غنقلبوا دابا على ياش على f2 دو اكس وهنا غنعطيكم مثلا اكس على من على لا راسين دو كوا لا راسين دو اكس كاري بلس 1 الوغ بحال دابا مثلا هذه بغينا نقلبوا على ياش بغينا نقلبوا على البريميتيف ديالها ما غنصنفوهاش من لي فونكسيون اللي هما اوزيوال لان بلوتو لي فونكسيون اللي هما سامبل اللي فيهم 1 سور اكس ولا لا راسين اكس اكسيتيرا مي سون دي فونكسيون اللي هما كومبوزي سا فو دير هما اللي فيهم ديك او بريم و او اللي كنت شرحت في لا فيديو اللي فات داكوغ الوغ دابا حنا في هذا ليكزومبل الثاني ما غنعاودش نفس الريداكسيون مي il faut faire لا كونتينيتي بطبيعه الحال حنا ما غنعاودوهاش غنمشيو ديريكتومون دابا نقلبوا على من على لا بريميتيف ديريكتومون الوغ اول حاجه انت خصك ديتيكتي ان فورمول غتصاوب بما ان عندك هنايا لا غاسين لتحت
اذا غادي تفكر في الفورمول ديال ديال او بريم على 2 غاسين دو او. هنا غادي نقول لك كاين ثلاثه، الله يرضى عليك، كاين ثلاثه ها هما اللي فيهم الكسر اللي فيهم فراكسيون. كاينه او بريم على من على او، وكاينه شكون او بريم على 2 غاسين دو او، وكاينه او بريم على من على او او كاري بطبيعه الحال، وكاينه خلاص بالنسبه لسيونس مات كاينه او بريم على 1 بلس او كاري. هنا كاين اربعه ديال الكسور مختلفين. بحال ملي كنقولوا او بريم على او فهنا كنطيحوا فاش قلنا في الالين ديال لا فالور ابسولو دو او بلس سي. ملي كتكون او بريم على 2 غاسين دو او فلا بريميتيف كتكون هي غاسين دو او بلس سي. ملي كتكون او بريم على او كاري فهنا كنطيحوا على موان 1 سور او بلس سي، وهنا كنطيحوا فاش في الارك طونجونت ديال او بلس سي. اي جو رابيل كو الارك طونجونت ما كاينش عند صحاب سيونس فيزيك و اس في تي من غير لي سيونس مات. دونك هذه خاصه باش انا كنعاود نذكر خاصه بالفيليير ديال لي سيونس مات. واخا حنا دابا غادي نشوفوا انت عينك ميزانك ملي كتحط هاد لي فورمول قدامك عندك في البريميتيف كتقول هدا اشنو عندي انا هنا، واش لا غاسين ولا عندي غير فونكسيون عاديه ولا عندي او كاري. كتمشي بالعقل انت تقول عندي لا غاسين، اذا غنتفوكاليزي على هادي حيت علاش عندي كوا قلنا عندنا لا غاسين. دونك الفو سو فوكاليزي على هاد لا بارتي هادي. واخا زيد بما ان عندي لا غاسين وخصنا نتفوكاليزاو على هادي فغادي نقول لكم باللي خاصنا هاد لا فونكسيون اف 2 دو اكس نكتبوها على هاد الشكل. اذا اجيو نكتبوها على هاد الشكل انا وياكم. اف 2 دو اكس القاعده كتقول لك اسيدي حنا عندنا لا غاسين ديال ديال اكس او كاري بلس 1. القاعده كتقول لك داكشي اللي وسط لا غاسين اللي هو او خاص ضروري يكون الفوق بالبريم. حتى هنا غندير لا ميم شوز، غنشد داكشي اللي داخل اش غنديرو غنهزو ونحطو الفوق اكس او كاري بلس 1. اش غنديرو ليها؟ غنديرو ليها بريم. ولكن بلاتي وخصنا نشوفوا ملي غنهزوها ونديروا ليها بريم واش غنطيحوا في داكشي اللي الفوق ولا لا. اذا غادي نقول لك ملي غنديريفيها شحال غنلقى هذه في البغويون ديالي ملي غنديريفيوها في ورقه الوساخ في البغويون ماشي في البروبر في البغويون غديريفيها غتخرج فاش في جوج اكس صا مارش. دابا حنا حاولنا نحترموا لا فورمول هزينا هذه درنا ليها بريم، اذا هذه كطيحنا في جوج اكس. مي بلاتي تطيحنا في جوج اكس مي حنا شنو كانت عندنا قبل؟ كانت عندنا غير اكس. اذا هذه كتعطيني جوج اكس وحنا كانت عندنا غير اكس. اذا شنو خصنا نديرو انا وياكم؟ فهنا خاصنا نقسموا على ياش؟ على جوج. علاش؟ باش ملي غتعوض دابا هذه بجوج اكس جوج مع جوج غتسامبليفيا وغطيح في اكس على لا غاسين دو اكس كاري بلس 1 اللي كانت عندك قبل. اذا دابا شنو درنا انا وياكم؟ ما صاوبناش لا بريميتيف، لا شدينا غير اف 2 دو اكس وقدينا ليها الكتابه باش تولي كتشبه لشي فورمول اوزيوال اللي عندي في لو طابلو ديال الفيديو اللي فات. درت لكم غابيل هنا ديال القواعد. واخا دونك ليطاب الاولى كتادابطيها على حسب الفورمول. ليطاب الثانيه كنصاوبو البريميتيف نيشان. الوغ سي كوا لا بريميتيف دابا ديريكتومون سي كوا لا بريميتيف دابا ما غاديش ندير ايكال، لا غندير اف 2 دو اكس لا بريميتيف ايكال ا كومبيان u prime على 2 racine de u. u prime على 2 racine de u. C'est quoi la primitive? C'est la racine. C'est la racine de u. اللي هي شكون؟ x carré plus 1 plus bien sûr une constante avec c appartient à r. Donc هذه c'est la primitive. إلا مثلا في la question قال لك زادك هو يعني c de plus هو c de plus إلا هما زادكم إلا زادوكم c de plus قالوا لكم f2 de 0 égale مثلا égale moins 1 غير مثال. اش غتمشيو ديروا نتوما؟ غتحسبوا اف 2 دو 0 هي شكون؟ سي لا غاسين ديال من؟ ديال 0 او كاري بلس 1 بلس سي ايكال كومبيان عطاونا؟ حيت اف 2 دو 0 هي موان 1 دونك غنلقاو بلي ان 1 بلس سي ايكال موان 1 اي فينالمون اون فا تروفي سي ايكال كومبيان؟ موان 1 هي شحال؟ هي موان 2. اي دونك اش غنقولوا؟ دونك غنقولوا بلي ان اف دو دو اكس اللي تنقلبوا عليها هي لا غاسين ديال اش؟ لا غاسين دو اكس كاري بلس 1 ناقص جوج وهذيك هي سي. مي الا ما عطاوناش هذا الشرط هذا سي با لا بين اننا نقلبوا على سي وكنوقفوا غير في هاد ليطاب هادي. صافي سي كلير. دونك هذه بالنسبه لياش؟ بالنسبه للدوزيام اكزومبل بطبيعه الحال. الوغ دابا غنحاولوا ندوزو انا وياكم لدوطخ اكزومبل باش نفهموا اكثر. فوالا دونك هادشي سكي كونسيرن دابا لي فونكسيون خلاص اللي هما سامبل راه باينين اللي هما ماشي سامبل هما اللي غنحاولوا نتريطيوهم اكثر. الوغ بالنسبه ليكزومبل سويفون ليكزومبل 3 بطبيعه الحال
غادي نشوفوا ليكزومبل 3 انا وياكم. الوغ ليكزومبل 3 غنعطيكم مثلا هذه. انا اكسبري خليت هنا باش نوريكم كيفاش كنخدموا هذا الشيء. الوغ اكزومبل 3 مثلا عندي انايا باغ اكزومبل عندي طونجون دو اكس. فوالا كلشي كيعرف طونجون دو اكس هي شكون؟ هي سينوس دو اكس على من؟ على الكوسينوس دو اكس. سي بون. الوغ مثلا عطاوني هذه، قالوا لي بغينا لا بريميتيف ديالها. اول حاجه غتلاحظ باللي هذيك طونجونت اكس واخا عطاوك طونجونت اكس انت كتبها على هذا الشكل، هي سينوس دو اكس على كوسينوس اكس باش تبان لك مزيان. غتقول هدا اذا هنا عندي فراكسيون صافي. الوغ شنو الفراكسيون اللي عندي؟ عندي سينوس على كوسينوس. داكوغ. واش عندي شي اوكاري لتحت؟ ما عنديش اوكاري دونك اليميني هادي. واش عندي شي غاسين لتحت؟ ما عنديش لا غاسين دونك اليميني هادي. هاد واحد زائد ما عنديش، بقات لنا او بريم على او. اذا لا ريغل سامبل غتقول لي او بريم على او، واخا عندك شي لتحت خاصو يكون الفوق باش خاصو يكون الفوق بالبريم. مرحبا. دونك اش غنديروا ليها حنايا هذيك اف دو اكس غنقادوها. دونك ها هي كوسينوس اكس غنخليها هادي جو لو رول ديال او. دونك الفوق غنهزها هي نيت وغندير ليها بريم، غنهزها هي نيت غنديروا ليها بريم. ميم ملي كنديريفيو الكوسينوس شحال كيعطينا ملي كنديريفيو الكوسينوس؟ كيعطينا موان سينوس وحنا شنو عندنا؟ عندنا بلوس سينوس. دونك il faut ajouter quoi؟ il faut ajouter le moins. اذا دابا هذه راه هي اف دو اكس. غنعاود معايا، الا شقينا الكوسينوس شحال هي؟ سي موان سينوس مع الموان سي بلوس. غنطيحوا في سينوس على كوسينوس ديال قبيله. اش درنا حنايا؟ شدينا اف دو اكس بدلنا لها غير الكتابه قديناها باش نادابطيوها معاياش، باش نادابطيوها مع شنو كان عندي هنايا في لي فورمول اوزيوال. دابا غادي ندوزو لاياش؟ غندوزو لا بريميتيف نيشان. دابا ما غاديش ندير تساوي، عندك الله يرضيك شي واحد يقول لي تساوي، ما كنديرش ايكال، لا دابا كندوزو البريميتيف. شنو هي لا بريميتيف ديال هذه؟ الموا الي انتوشابل ما نقيسهاش. دونك او بريم على او هي شكون؟ هي الالان ديال من؟ ديال لا فالور ابسولو دو كوسينوس اكس بلس سي، حيت كلشي كيعرف او بريم على ياش؟ او بريم على او هي الالان ديال اش؟ ديال او بلس سي. غنعطيكم تروازيام اكزومبل، بيان سور كتقلبوا على سي نعطيكم اون اوتر كونديسيون. 4 غنعطيكم مثلا هنايا هذه المهم ماشي مشكل اف 2 مثلا هذه غنسميو اف 4 دو اكس. الوغ غنعطيكم مثلا هنايا 1 سور اكس فوالا فوا الان او كاري دو اكس. داكوغ. بعدا هنايا غادي نقول لكم هذا ليكزومبل كلاسيك وكيتحط بزاف، ردوا منه البال. فين ما تلقاو 1 سور اكس مع الان كلشي كيعرف بلي لا ديريفي ديال الان دو اكس هي شكون؟ هي 1 سور اكس. داكوغ. مي افون دو فيغ هذيك لا ديريفي اول حاجه غنلاحظوا اين فونكسيون غنخدموا. هنا ما عنديش لا غاسين وما عنديش فونكسيون سامبل، مي شنو عندي؟ عندي او كاري. دونك ربما كتشبه لي لهادي او كاري، هي او او كاري. اذا حنا غنطبقوا شكون؟ غنطبقوا او بريم على او او كاري، يعني داك الشيء اللي وسط الاو كاري خاصنا نكتبوه الفوق على شكل بريم. مرحبا. دونك غنمشيو نديروها انا وياكم. هاهي الان او كاري، هاهي الان او كاري دو اكس. داكشي اللي وسط الاو كاري شكون هو عندك وسط الاو كاري؟ عندك الان. دونك اش غنديروا لها الفوق؟ سي الان دو اكس شنو؟ بريم. الوغ شحال هي الان دو اكس بريم؟ الا بغيتي ترجع للور باش تاكد واش هي ولا ماشي هي. شحال هي الديريفي ديال الان دو اكس؟ هي 1 سور اكس. ايوا 1 سور اكس ديك الساعه اكس تهبط لتحت، دونك اش غتولي ليا؟ هي 1 سور اكس الان او كاري دو اكس. انا غنديرها في البغويه هنايا باش تبان لكم. انت في البغويه تبع معايا مزيان. في البغويه شحال الان دو اكس؟ الديريفي ديالها سي 1 سور اكس مقسوم على من؟ على الان او كاري دو اكس. دونك اللي غتساوي ليا شكون؟ اللي غتساوي ليا هذه. غتهبط اكس لتحت. راه كاين اللي الله يرضي عليك مازال عنده مشكل في القواعد ديال الكسور. دونك ا بي لو تو على سي هي شكون؟ هي ا على بي سي. سا مارش. و ا بيان سور على بي على سي، حيت كاين مازال كيدوخ في هذو نوضحهم له. دونك كتضرب في المقلوب، دونك سي الفوق كتولي هي ا سي على من؟ على بي. دونك انا كتضرب في المقلوب. الو دابا بما اننا قادينا انا وياكم هذه ولات على شكل او بريم على او كاري، فهنا غادي نقول لك دونك اف 4 لا بريميتيف. شكون هي لا بريميتيف الله يرضي عليك؟ او بريم على او كاري. شحال هي؟ او بريم على او كاري لا بريميتيف ديالها هي شكون؟ هي موان 1 سور او. شكون هي او عندنا؟ هي الان دو اكس بيان سور بلس سي. صافي. دونك بيان سور راه كنريسبكتيو الدومين ديفينيسيون افيك سي فين كاينه في ار. وهنا غادي نقول لكم واحد لاسوس،
سي كو فيما تشوف غير تشوف الالين، شوف غير تشوف 1 سور اكس مع الالين، غير سير عند ديك 1 سور اكس وكتبها على شكل الين دو اكس بريم. توجور نعطيكم اكزومبل اخر، مثلا 5. الوغ مثلا غنقول لك اعطيك اسيدي اف 5 دو اكس، غادي نقول لك هي شكون؟ هي 1 سور اكس الين دو اكس. دابا انت غتبقى تشوف عينيك مغمضين، غتشد ديك 1 سور اكس غتكتبها مقاده، هي شحال الفوق؟ هي 1 سور اكس على من؟ على الالين دو اكس. دونك هذه هي شكون؟ هي الاف 5 دو اكس. وموراها غتمشي تقول لي اخاي ديك 1 سور اكس هي شكون؟ هي الالين دو اكس بريم على من؟ على الالين دو اكس. وهنا غادي تجيك لا فورمول سهله، ما غنخدموش او كاري ولا ديال لاغاسين حيت عندنا غير الين دو اكس. دونك غنخدمو ب او بريم على او. شكون هي او بريم على او؟ لا بريميتيف ديالها هي شكون؟ هي الالين. دونك ديريكتومون سي كوا الاف 5 دو اكس؟ سي تو سامبلومون هي الالين ديال لا فالور ابسولو ديالاش؟ ديال او. شكون هي او؟ حيت او بريم على او. دونك هي الالين ديال من؟ ديال الالين فوالا ديال الالين دو اكس اون فالور ابسولو بلس سي افيك سي فين كاينه في اخ. الوغ اكزومبل رقم 6. دونك نعطيكم شي فونكسيون مثلا، دونك نعطيكم باغ اكزومبل اف 5 ولا اف 6 دو اكس. الوغ تخيل معايا دابا غنعطيك شكون؟ غنعطيك مثلا اكسبونونسيال مثلا اكس على من؟ على كوسينوس او كاري ديال من؟ ديال اكسبونونسيال اكس. الوغ بحال دابا مثلا هادي غير تشوف كوسينوس او كاري لتحت، عرف بلي انك شنو غتمشي تخدم بالديفينيسيون ديال من؟ ديال الديريفي ديال الطونجونت. الا عقلتوا عليها في لا سيونس اللي فاتت. الوغ شنو كنا هضرنا؟ كنا قلنا انا وياكم او بريم على من؟ الا عقلتوا كوسينوس او كاري دو او دو اكس. فوالا لا بريميتيف ديالها هي شكون؟ لا بريميتيف ديالها هي شكون؟ هي الطونجونت ديال من؟ دو او دو اكس. فوالا بلس سي افيك سي فين كاينه في اخ. دونك هذا سي جوست ان بوتي رابيل. انت غتفوكاليزي على ياش؟ على كوسينوس. مرحبا، شنو كاينه وسط الكوسينوس؟ كاينه او دو اكس. اذا خاص ديك الاو دو اكس اللي لداخل تكون الفوق بالبريم. مرحبا. دونك نقدروا نكتبوا دابا مثلا هذه على شكل اياش؟ نقدروا نكتبوها على شكل بلاصه ديك اكسبونونسيال اكس نردوها هي اكسبونونسيال اكس بريم. علاش؟ حيت اكسبونونسيال اكس بريم راه هي اكسبونونسيال اكس على من؟ على كوسينوس او كاري ديال اكسبونونسيال اكس. هذه هي اف 6 ديالاش؟ اف 6 دو اكس. دونك هنا غتولي على شكل اياش؟ او بريم على كوسينوس او كاري دو او. دونك سي كوا لا بريميتيف ديريكتومون؟ سي كوا لا بريميتيف دابخي لو كور؟ دونك او بريم على كوس او كاري دو او هي شكون؟ هي طونجونت ديال من؟ ديال اكسبونونسيال دو اكس بلس سي افيك بيان سور سي appartient à r. اسكو سي كلير؟ دونك هادو كانوا دي زيكزامبل باش نشوفوا يعني كومون ابليكي لي بريميتيف اي كومون تروفي لي بريميتيف دي فونكسيون اوزويال. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس اللي فيها لي زابليكاسيون. بيان سور ميعادنا فاش في لو كور ديال لي زانتيغرال اللي بيان سور غنتبازاو على لي بريميتيف. دونك بارطاجيو مع صحابكم. وديما كنذكر في لا فيديو بلي راه كاين دي بلاي ليست، كل بلاي ليست فيها شنو؟ فيها شابيتر ومنظم من الاول العام غنمشي معكم حتى لاخر العام. بون كوراج اي بيانفونو. Audio Jungle.